مرحبا بكم في الفيديو السابعة من La donnée en tant que valeur. Donc, في الفيديو السابقة, on a rentré dans une logique de critique des tendances technologiques. On a essayé de revisiter les concepts technologiques en vogue aujourd'hui, comme le big data, le cloud, l'intelligence artificielle وغيرها, à la lumière de la valeur. نقداهم حسب الفيزيون سيستيميك دو لا فالور، وفهمنا واكتشفنا اللي اغلبيه لي توندونس تكنولوجيك الموجوده اليوم سو سون دي توندونس ماركتينغ اللي لازمنا اون طونكو تكنولوج نردوا بالنا ما نجروش في جرتهم، وعلى خاطر نهار اللي باش تجي تخدم بهم ريالمون ولا نهار اللي باش تجي في غدوة في شركة كبيرة باش تعمل ولا في وسط دولة ولا في مؤسسة دولية ولا كان باش تخرج لبرا في ملتي ناسيونال باش تخدم بالتكنولوجيا هذوما، لازمك تفرق بين الكوتي ماركتينغ ولا الهايب كما يسموه البوز وبين لو فولي فالور تاع لي تكنولوجيا هذوكم. شفنا زادة اللي راهو ثم دي اون غير دو دوني، وراهو ثم وهم تاع الجراتويتي اللي يعطينا الدوني جراتويتمون وفي نفس الوقت قاعد يراقب فينا. والمراقبه هذيك مش بالضروره خايبه، في بعض الحالات تكون باهيه. وشفنا الموضوع نتاع اليوبيكويتي نتاع التكنولوجي نتاع الانترنت راه ماهوش صحيح. دونك تو سكي انترنت اوف ثينجز، انترنت، بيج داتا، تكنولوجي في حد ذاتها راه ما يمسكن جزء معين من البشريه. دونك هذوما سيدي زيدي جينيرال وكبار. تو باش ندخل في الفولي تكنيك اللي يهمكم بتاتر اكثر en tant que programmeur et en tant qu'ingénieur de développement. Technologie à la lumière de la valeur plus dans le technique. شوفوا لهنا في الموضوع نتاع لي تكنولوجي اللي هنا خفيت ان انسومبل دو تكنولوجي عندهم علاقه بالدوني، اغلبيتهم عندهم علاقه بالدوني، وباش نعمل انيسي دو كريتيك زاد عليهم باش نبين اللي راهو حتى وكان تعدوا هما لي تكنولوجي راهم في نهاية المطاف يرجعوا كونسيبتويلمون اون باز تكنيك ولا تكنولوجيك واحدة. هنا ناخذ الاكزامبل نتاع سوب، ريست وديتا، هذوما كلهم سي دي بروتوكول دو دوني نتاع دي ويب سيرفيس. تجي باش تعمل ويب سيرفيس qui va échanger des données avec d'autres applications. ثم un protocole de données. SOAP عنده البروتوكول نتاعو، الريست عنده البروتوكول نتاعو، الاو داتا اللي هو une variante من ريست عندها لكن كلهم conçus autour de HTTP request. معناها انا en tant que technicien ولا تكنولوج ولا بروغرامور يلزمني نمتريزي ال HTTP request ونفهمها كيفاش تعملت ووقتاش تعملت، وفانا وقت يلزمني حتى الهستوريك نبدا واعي بيه. معناها نشوف اللي HTTP request شكون عملتها ميكروسوفت، وعملتها في وقت اللي ميكروسوفت عملتها في نافيغاتور انترنت اكسبلورر او في مش في لوجيك تاع انترنت بالكل. كانت تحب تعمل اون فيرسيون ويب ولا ويبيفي من الكليون ميل نتاعها يشبه الاوتلوك في وسط البروسر. دونك اكتشفت ولا اخترعت ال HTTP request واخترعت الاجاكس معاه. دونك توا ولا اون تكنولوجي نستعملوا فيها بارتو، لازم الانسان يكون فاهمها. وكي نفهم انا ال HTTP request نجم نفهم تبنى عليه السوب وتبنى عليه الروست وتبنى عليه الباقي. ان دوزيام اكزامبل لي باز دو دوني نو سيكوال، الجيكوال، الجي كوال، الجراف كوال، كلهم دي فاريونت نتاع حوايج دي زاركتيكتور دو دوني ماهمش رولاسيونيل. كلهم في الاخر بالرغم اللي هما ماهمش رولاسيونيل كيما لهنا يقولوا نو سيكوال، الكلهم يرجعوا في الاخر الاس كيو ال. دونك يلزمني نمتريزي اس كيو ال. لهنا في السنين الاولى الجماعه اللي قالوا نو سيكول من بعد بدلوا رايهم، قالوا لا رانا نقصدوا نوت اونلي سيكول. معناها ثم الجيسون ولوريونتي اوبجي ولوريونتي جراف، اما زاد ثم سيكول. دونك انا كي نمتريزي اس كيو ال ونفهمه بالكدا نجم جو مادابت لي ديفيرون موديل دو دوني الموجودين. دي تكنولوجي كيما اتش تي ام ال، سي اس اس، جافا سكريبت، انجولار، رياكت، تايب سكريبت، شفتوا هذوما كلهم في نهاية المطاف
دو فاسون ديريكت ولا انديريكت، الكلهم يسيبل اون ديفينيتيف لو دوم. انا تعرف نجم نكون غلط راهو، ظهر لي اكثر من 90% من لي ديفلوبور ما يعرفوش الدوم شنو، ديفلوبور ويب بصراحة معناها اللي نسأل ونقول له دوم يقول لي ما نعرفوش، اللي هو الباز متاع هذوما الكل. الدوم الدوكيمنت اوبجكت موديل هو الموديل دو دوني متاع النافيغاتور، معناها اللي تشوف فيه انت في الباج ويب الكل في باز دو دوني انترن للنافيغاتور اسمها دوم، يسجل فيها كان تشوف انت انيماسيون راهي الانيماسيون موجودة في الدوم، كان تشوف بوطون راهو البوطون موجود في كل شيء موجود في الدوم، بحيث لكانت مانيبيولي الدوم تتبدل لك لي زوبجي تاع الباج نتاعك. وهذاك علاش جافا سكريبت هو دوره سي ان لونغاج دو سكريبت، معناها يمانيبيولي الدوم. الاتش تي ام ال زاد كيف كيف، سي اس اس كيف كيف، تايب سكريبت اللي هو لونغاج ستاتيك تيبي فورتومون تيبي عملته مايكروسوفت اللي يكومبيلي جافا سكريبت. يعني في اخر المطاف انا هذوما الكل عام 5 ولا 6 وكان نعدلكم تنلقوا 30 تكنولوجي، كي نفهم الدوم هما نجم نفهمهم، نعرف الغاية متاعهم وكيفاش يفونكسيون. ان كاتريام اكزومبل لي زاركتيكتور ام في سي، الناس الكل تعرفوا هذا ارلي، ولا ام في بي ولا ام في في ام، وثم اشكال وانواع. هذوما لي زاركتيكتور هذوما اللي الغاية منهم انه تعمل سيباراسيون في الابليكاسيون متاعك ما بينات البارتي جرافيك والبارتي دوني والبارتي ميتي. هذوما كلهم يرجعوا في الأصل لدي اركيتكتور 3 تير. أنا يلزمني نبدا فاهم اش معناها اون اركيتكتور 3 تير، ولما لا حتى اركيتكتور ان تير، وشنو هو الاستعمال نتاعها والهستوريك نتاعها وين طبقت. توا من غادي نفهم اللي راهو سي ان ديزاين باترن اللي منه هو عملنا الام في سي والام في بي وغيرها. شفتوا هنا نعدد في التكنولوجي، حطيت لكم ان اكزامبل اللي ماهوش ديريكتومون لي للدوني، بالرغم اللي ار دي اف سي ان فورما دو دوني، اما باش نقول لكم اللي راهم لي تكنولوجي هذوما في وقت من الاوقات كانوا ضاربين على الاخر. للدي اتش تي ام ال فيرسيون من الاتش تي ام ال تعمل لي زانيماسيون، ومن بعد اكس اتش تي ام ال هذايا الستوندار نتاع الدبليو 3 سي للاتش تي ام ال باش تردوا ستوندار اللي من بعد كسروا ال HTML5. دونك شفتوا ال RDF اللي هو الباز نتاع الويب سيمانتيك ولا سيمانتيك ويب، هذوما كانوا ضاربين على الاخر لكنهم ماتوا. ورغم لي تكنولوجي توا الناس كلها اليوم مثلا الناس كلها مغرومه بانجولار، ثم حتى حاجه تضمن الانجولار 3 سنين قدام تلقاه موجود. معناها ما يلزمش الانسان يتبع يدخل في وسط تكنولوجي وتغم وقت التكنولوجيا هذيك، وقت اللي تولي هي اوبسوليت هو يضيع. يلزم الانسان يمشي للاصل، يفهم لي يعرف شنو هما لي تكنولوجي اللي يتكون عليهم باش ينجم يتاقلم مع اي تكنولوجي. وما يلزمش الانسان يكون متعصب لاي تكنولوجيا ولاي اوتي مهما كان السوكسي نتاعو. لو دارني سوجي في البارتي هذه سا كونسيرن لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. البي او اللي هي نتخيل اللي اغلبيه لي كور ولي فورماسيون اليوم ولي ديفلوبور يعملوا اورينتي اوبجي. راهو الاورينتي اوبجي ما هوش يعني الميثود الوحيده تاع البروغراماسيون. ثم البروغراماسيون بروسيدورال ستركتوري فونكسيونيل ايفينمونسيال، ثم برشا انواع نتاع بروغراماسيون. والأورينتي اوبجي عنده نقاط قوه، وهو البروميس نتاعو اللي هو الموديليز لو موند ريال. معناها تقول انت بيرسون تعمل كلاس بيرسون، وين تستحق بيرسون تستونسي ان اوبجي. تحب تموديليزي الفاتورات ولي بوند كوموند ولي بوند ليفريزون، تعمل اون سول كلاس اسمها دوكيمون وتعمل لها اون سبيسيفيكاسيون بار لو ميكانيزم دو ليريتاج باش تولي الكلاس هذيك فاتوره ولا تولي بوند ليفريزون ولا تولي هذا الكل باهي. لكن كان ناخذ لورينتو اوبجي من البيرسبكتيف نتاع دوني فالور، نلقوه ينجم يولي كونترينيون. اولا لا بي او المانيبول دي زومبلاسمون ميموار
ils n'ont pas véritablement des valeurs. شفت l'objet ولا الفاريابل ولا يعني في الميتافور نتاع l'orienté objet اللي هو يقول راني باش نموديليزي الموند ريال، في حقيقة الأمر ماهوش يموديليزي في اون فالور، يموديليزي في بلاصة في الميموار. والدليل اللي راهو يلزمك ترد بالك في كيفاش تبعث الفاريابل بار دوني بار كوبي ولا بار ريفيرونس، ولوبجي كي تبعث وتعمل كاستينغ ولا ما تعملش كاستينغ، وترد بالك في لونجاج دو با نيفو كيما سي وغيره، ترد بالك من لي بوينتور وين حطيت. هذايا كي ناخذوه من المنظور بتاع الفالور يولي كونترينيون. هذاك علاش لونجاج كيما كلوجر اللي هو اورينتي فالور يقول لك انا كي نحط اون فالور ما نخممش فيها في بلاصه في الميموار، نحط اون فاريابل، الفاريابل هذيك عندها تاريخ ونجم نرجع لها في كل وقت، وكن نجي انا نافيكتي اون نوفيل فالور في الفاريابل هذيك ما تتفسخش، تبقى عندها هيستوريك. البروغرام ولا اللوجيسيال عنده ان هيستوريك. لو ميتافور دو لا كلاس في حد ذاته ميلونج لي زاكسيون افيك لا فالور. شفتوا انتم بكلاس فيها بارتي فالور لي زاتريبيو الموجودين لي دوني، وفيها بارتي اكسيون. التخليط بين الاكسيون وبين الفالور هذه اونتي فالور. يعني لورينتي اوبجي يخلطهم اموان كو باش تعمل انترفاس. الانترفاس هي كلاس ما فيهاش دي زاكسيون، لكن لورينتي اوبجي معمول اللي يلمدهم مع بعضهم، وهذا في دي سيناريو نتاع دوني فالور سا دوفيان كونترينيون. كان ناخذوا ليريتاج باغ اكزومبل والبوليمورفيزم اللي هما دي ميكانيزم نتاع لورينتي اوبجي. il complique le traçage du cycle de vie de la valeur. معناها ملي تعمل إيريتاج نتاع كلاس تيريتي من كلاس، شفتوا هاك الإيرارشي هذيك. مثلا أنا كلاس ما نعرفش أنا بيرسون، وباش نعمل كلاس ما نعرفش أنا إليف إيريت من بيرسون باهي ولا. دونك ليريتاج هذايا باش يضيع لي البوسيبيليتي باش نتراسي لونتيتي، يعني خاطر ثم حوايج موجودة في الكلاس وثم حوايج موجودة في اللوبجي. هذا نجم يظهر ان بو كومبلكس، ان شاء الله تواتي فرصة اللي الموضوع هذا يجولو ديتاي ونوري افيك دي اكزامبل بتاع دوتر باراديغم دو ديفلوبمون اللي ماهمش اورينتي اوبجي. هذاك علاش لورينتي اوبجي في الاناليتيكس وفي البزنس انتليجنس وفي il n'est pas le meilleur choix. La dernière remarque, la dépendance hiérarchique des valeurs inhibe la promotion des architectures distribuées. دايما كان نحكوا على انترنت اوف ثينغ ودي ابليكاسيون يلزمهم يدوروا في السيرفر ويلزمهم يدوروا حتى في الكابتور وفي برشا سيرفرات. لورينتي اوبجي بما انه كل اوبجي مربوط بكلاس، ومرات تلقى دي زيريتاج ملتيبل وتلقى دي ديبوندونس نتاع ما تنجمش تفرق اللوجيسيال باش يدور في برشا كابتورات. هذاك علاش في الكا نتاع لي كابتور ومتاع في الدومين نتاع التيليكوم راهو لورينتي اوبجي ما هوش افضل حل. لا بروغراماسيون فونكسيونيل ولي لونغاج فونكسيونيل وهما لو ميور شوا. هذاك علاش sur la base de cette critique la dimension ولا السلايد اللي فات كان كولتوريل وهذايا بلوتو تكنيك، نقول انا اللي راهم مش كافي باش تكون عندنا دي كومبيتونس دو تكنيسيان دو لا دوني، بل يلزم تولي عندنا الكومبيتونس والمايند سيت والهدف لوبجيكتيف باش نكونوا دي كرافتسمان دو لا دوني. كرافتسمان دو لا دوني هو الحرفي الصنايعي بتاع الدوني اللي متمكن من التكنيك، فاهم الملتي ديمونسيوناليتي دو لا دوني، عنده ان اناليز كريتيك بتاع التكنولوجيا، ما يجريش ورا لي زوتي دو فاسون افوغل. معناها الناس كلها تحكي فريم ورك فلاني انا يلزمني، لا يلزمني نفهم لي فونداسيون ونفهم لي زوبجيكتيف ونفهم لي تكنولوجي دو باز اللي مكنوني باش جو مادابت ونخدم الخدمه نتاعي
بطريقة حرفية. في الفيديو الجاي باش ندخل في l'objectif نتاع معناها البريزونطاسيون هذه الكل اللي نسميه الكرافتسمان شيب دو لا دوني، باش نعطي شنو هما لي ميتي نتاع المستقبل اللي مربوطين باللي دوني اللي يلزم الجامعات نتاعنا لي زانستيتو وحتى الشركات نتاعنا يعطوهم قيمة باش تولي عندنا اون مايور ميتريز دو لا دوني.